السلام عليكم عشاق الجلابه الحرة عند وديع البزيوي. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم هذه الجلابه بزيويه ملكية ديال الاخ عبد اللطيف من مدينة بني ملال. جلابه راقية اللهم بارك. السفيفه خدمناها ليه كوزة رقيقه على شعره، العقيدات بلديين، السفيفه في القب اللهم بارك، الخدمة في القب، كلشي على حقه وطريقه. السي عبد اللطيف زبون قديم ديالنا كيثق في المنتجات ديالنا وطلب منا بزاوية ملكية، وعلينا الا نبرعو. اول مرة يخيط عندنا بالمناسبه، كان كيخيط عند خياط اخرين، ايوا بغى يجرب الخياطة ديالنا. انت السي عبد اللطيف ما علينا الا نبرعوك. هذه السفيفه في الكم من الداخل، جلابه بزيويه ملكية، خدمة المسج اللهم بارك، خماسيه حتى للقاع. زيد معايا هنا ابداع ديال الصنايعي الفنان، كلشي على حقه وطريقه اللهم بارك. الصحة والراحة السي عبد اللطيف. حنا غادي نديروها في l'emballage ونصيفطو ليك مدينة بني ملال. انت كنتي جيتي عندنا لبزو، انت زبون قديم ديالنا. مرحبا بالاخوان وشكرا الناس ديال بني ملال، الناس ديال البلاد بزو. بزو بني ملال راه منطقة واحدة، ما علينا الا اللي جا عندنا راه كنبرعوه، كنخدموا ليه شي حاجة نقية، شي حاجة ملكية. مرحبا بالاخوان، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الواتساب 0672 91 90 43. المحل متواجد بمدينة الرباط حي النهضة 2. شكرا لكم.